السلام عليكم، نجيكم فيديو جديد من قناة حتى في الواحد حتى في الفيديوهات ديت لي حاجة سنقدم الشخير التونسي. سأقدم لكم الشخير التونسي. هذا ذيك اسم كيف يبدأ التونسي. حسن أنا هذا الأكل مش مثلكم كيف الشخير التونسي يكون. يلا نبدأ. الدنيا دنيتنا والأمر كذي يخدى توتي. أنا جبت لها أنبوك قدر، جبت لها دوبلالت مش قالي هاي حتى أنا تانو كده كان هاي ناكل ناكل عيد عليك عيد عيد ما تتحلوش. وش بكي ترى عشان هذا بالأعصاب؟ لا جرسانة على منطق اسمع كلامي برسميتك حلوف. نجي الحلوف زين نجي على الحلوف تم جي من الغابة. اي الغابة ولا احنا في باليش اللي هو جاي من الغابة. لا جاي في بالي اللي هو جاي من الغابة، يعني قلت لي اما هو جاي من الكفتو. مش اسمها عيسى او عيسى، مش تسمعي اسمي بريدي والله. لا اسمي سامحيني هالكف، سامحيني سامحيني سامحيني. دوز عليه في الكفوف هاي الجنة. قومي نمشي، قومي نمشي وش نفهم في الحوش. قوم نمشي يمشي بالله. وش ترى فيه الحلو؟ وش ترى فيه سخالي ولا شبيك؟ سخالي ولا شبيك؟ هاي علي يا علي اكل على مروتك. يوسف تيجي انا طلع لك فاتي ليه. خلينا نرجع نمكن ودي نقول يا ناخذ بس بدري فوق الفاش. عملك يا تا عملك تيجي هون تيجي شو هرني مشت شو والله مزات ناخذ بس بيدي. حاول قلت لك بحاجة بس حد نكسر لك ثقيل بيبرج بالشلاك. لا عليك والله ما كنت نعس عليه ولا يفتحش علي بالله. نعس علي هذا الحلوف ما هو مش طالع من الغابة، هذا طالع من تونس. انت
حرام. هكا كيما قلت لكم ما كاينش نايت ترسي الفيديو اسكتي. هكا ترسي كيفاه تعمل انت وبكوب كي مثلا تبدا تشكر ترسي لك في حلق. علي يا خويا برا نحي اللحمات اللي فيك يجمك خير ما ترسي لك في عارك انت وخطيبتك. وكاين نكملوا فينا الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله.